الهديه اللي جايه. انتم البنات عطيها فضيحتها. انتم جايين ان شاء الله باش جايبين الهديه اختي مفرعه الهديه باش نطيبوا ان شاء الله، وجايبين الفلفله ولاله يمنى عاد فايقه. عرفتي كيقول لها عجوزي فينا بنت الفشوش، عرفتي كيقتلني بالضحك. كيقول لي فينا بنت الفشوشه. وسامه كيقولوا فينا ولد العثماني. عرفتي كنموت عليه بالضحك. عرفتي كون كان تيبان معانا صراحه الشيخي والموت عرفتي داير كي كبار. عرفتي كيقتل بالضحك. المهم هانتوما العافيه شعلتها عاوتاني، والخبز غنخليوه ان شاء الله يزيد واحد قسماين باش يزيد يخمر لينا يا البنات. وجبت لكم الفلفله باش نطيبوها. راه حبيبي الفلفله باش نشويوها ان شاء الله البنات. المهم غادي نديرو الغدا ونديرو الفطور دقه وحده نوجدوه هنا وهنا، لان راجلي كيحماق على الفلفله صراحه الله مشويه فهذا كيدير بها الشلاضه. ايوا نديرو هكا وهكا. مهم احسن جليسه هي هذه. واخا امي الهرنونيه دخلت عرفتو لقيتها كتقول الشيخي كون غير درتي فيا واحد الخير وتزوجتي. عرفتي بغيت نشدها شويه قلت لا خليهم يعيشوا الحياه مساكن بيناتهم. اش دخلني انا تقول لي كون غير تزوجتي وهنيتيني تجيب لي غتعاونك. قالت له انا عييت عرفتي وكنموت بالضحك البنات. خالتي فاطمه صافي سخات بغات قالك العروسه تدخل العروسه. بنات اكبر تحدي لراسي باش نولي اختي بقى نطيب هنايا. هانتوما شطبتو من بعد ما يعني ما سخن ليا. غادي ندوز دابا ان شاء الله. نتوما شطبتو غادي ندوز نمسحو بواحد الزيت باش ما يوسخ لياش الخبز ديالي. ونلوح اختي الخبزه والفليفلات هانتوما طابو على مزيناتهم. غادي نديهم هكا نديرو بهم ان شاء الله الغديوه. نمشي نقلب على شي زيت باش نمسح الفران. وهانتوما هذا هو باش كتمسح خالتي فاطمه الفرانه البنات مسحانه. خالتي فاطمه راه ما عارفاش بلي غنطيب الخبز. غادي تجي اختي تلقاني غنطيب غادي تخلع. وهنا من بعد البنات ما سخن ليا الفران مزيان شطبتو وقديتو. وهنايا غادي ندوز ان شاء الله الخبيزات ديالي من بعد ما خمروا. هانتوما الخبز ديالي اللي غادي ندوز ان شاء الله لان فاق اختي الراجل بغى يفطر. ايوا ضروري ندوزو ان شاء الله بسم الله على بركه الله. هانتوما الخبيزات ديالي اختي. المهم ندير لهم شي تقيبه في الوسط، شي تقيبات في الوسط باش ما يتنفخش لينا لان الفرص راكم عارفين كيتنفخ. ايوا غادي ندوز بسم الله يا ربي ما تحشمنيش. هانتوما الخبزه ديالي لحتها اختي في الفران كما كتشوفوا. وخلاص غادي نزيد لها شويه العافيه غير بالمهل باش طيب لي الخبزه ديالي وتجي ان شاء الله زوينه. وتاع عكوزي مسكين فاش كيجي كيقول لهم سهام بنتي كتهلا فينا بالخبز سخون. هلا خطاتي فاش كتدي الرضا والديك وتردي الرضا ديال عكايزك. احسن حاجه بالاضافه اختي لراجلك، احسن حاجه قالك اقرب حاجه للراجل هي المعده. تهلاو اخوتي في رجالكم. هذه نصيحه من اختكم. التماره شحال ديال ام الهرنونيه. والهرنونيه راه مازال لداخل كتنق هي ومن البشير. وانا خارجه خوتي كنسخن الفران وانا حاصله خوتي في العواد. شوف قالت خالتي فاطمه شنو قالت. هانتوما
السرير الاسطوري اختي. قالك درتو قالك لي بغيت تبرد في الصيف بقى يعس هنا. عرفتي خالتي فاطمه خطر والله العظيم. المهم راه كنزيد اخوتي العواد. ويلي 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 بقات لي الخبزه. ايوا اختي الله يحسن عوان اختي انتما. مشيت نجيب العواد وتحرقت لي الخبزه يا ربي تجي. اش حزني اخوتي شي طياب ديال الفران اش حزني. ويلي يا حبيبتي ويلي يا امتي. شي ام الهرنونيه واش انا حاصله في الفران وانت جالسه باغا تجيبي العروسه جديده؟ ايوا جيت عندك لقيت كتقولي للراجل غنجيب العروسه غنجيب العروسه. واش هادشي ام الهرنونيه؟ انا عمرتها اها عمرتها ايوا راه حصلت خصبت الخبز. راه خسرت الخبز. من عروسه تما ما عروساش. بلاكي ما عرفتي ما طيبي. المهم قبلي عليا امي فاطمه. المهم داكشي اللي درت له هو هذاك. وتشوفوا الحداقه ديال امي فاطمه وقالك باغا تجيب العروسه يا خوتي للراجل. واش كنت تقولي للراجل ديالك غنجيب لك العروسه ونجيب لك؟ راه عييت ما بقيت قاده ندير والو. انا غادي نجيبها للراجل ديالي انا. اي لراجلك. راه جيت ولقيتك تقولي له غنجيب لك العروسه. ايوا صافي خالتي فاطمه اش هادشي؟ ايوا قالت خصني نتزوج. يا ويلي يا ويلي. انا خصني نتزوج. قالت شرفتي. دابا انت اللي شرفتيني. تعطينا ما انا تعطيك الثمار انا وياك. انا وياه. المهم غنمشيو دابا نفطروا البنات وتجي خالتي فاطمه طيب الخبز ديالها ان شاء الله. الخبيزات ديالي البنات من بعد ما طابوا تيجيو الشهوه منهم. عرفتي ريحتهم ما نعاود لكمش فين وصلات. اما العماره تبارك الله ما شاء الله عرفتوا عامرين بزاف بزاف. واخا عذبوني صراحه في الطياب مهم ولكن يستاهلوا. فاش كتاكلوا شي حاجه طبيعيه وزوينه فما يهمش اننا تعذبنا في الطياب وتحرقوا لي جناب الخبزه. انتم شوفوا تبارك الله تبارك الله عليا اختي تبارك الله عليا. شوفوا هاد الجماليه. وغنوجدوا ان شاء الله واحد اش غنقول لكم واحد الفطور اسطوري ديال بلدي اللي قالت خالتي فاطمه. اش كتقول لك البلديه بدوي اختي. فطور بدوي اسطوري. كما كتشوفوا الفطور اولا الغدا ديالنا قلت لهم تغداو ونوضوا بركه عليكم. انتم اتيت لك اختي بالنعناع ديال امغاس. وهنا درت لهم شويه البيض مع الفرماج وزبيتينات زيت البلديه. مهم كلشي على الخبزه يا البنات. عرفتي تبارك الله طلعت غزاله وكتشهي وفكرتنا في ايام زمان ياك ام فاطمه. يا حنا الفطور الثالث هو هذا عدبه. خالتي فاطمه راه فطرات وعاودات البنات. من الخمسه متى كتفطري؟ انا غندور شويه ونرجع ونكمل كذا. كاينه غير كزدات هي راه ما كتاكل لا زبده لا كونفيتور لا بيض لا حتى شي حاجه. ولكن دابا هاد الخبزه غتاكليها ام فاطمه. ايوا هذيك راه ديال الزمان هذيك. يلا شتي يا سراج يلا. يلا المهم اصحى فطوركم البنات. هذا هو فطورنا حنا.